السلام عليكم الاخوان، نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا في هذا لا فيديو الطريقه ديال كيفاش نفيريفيو لو كونت ديالنا ديال بينونس. يعني ديجا درنا لانسكريبسيون، ديجا عندنا واحد لو كونت ولكن ما مفيريفيش. يعني خصنا نعرفوا الطريقه كيفاش نفيريفيو لو كونت ديال الفيريفيكاسيون. غادي تنفعنا في الوقت اللي نبغيو نشريو والوقت اللي غادي نبغيو نبيعو. يعني بغيت ندير عمليه ديال الشراء او العمليه ديال البيع، كيخاص الكونت ديالي يكون مفيريفي. كاين عندنا 3 زيتاب بور فيريفي هذا لو كونت ديالنا. كاين عندنا 3 ديال المراحل. دونك فوالا هذه لاتاب الاولى. اول حاجه غادي نبدلو هذا الكونتري هنايا، غادي نديرو المغرب. تقدروا نتوما الا ما كنتوش كتفهموا اللونجلي ولا يعني كل واحد كيختار اللغه اللي يبغي يدير بها لو كونت ديالو. انا غنوريكم في التالي ديال لا فيديو كيفاش تبدلوا لا لونغ ديال لو كونت اولا لا لونغ ديال بينونس كلها، باش يبقى اي حاجه كتطلع ليكم بالعربيه مثلا اولا بالفرنسي اولا. دونك هنا غادي نديرو المغرب. هذه اول موديفيكاسيون، كنبدلو داك البلد اللي دايرين لينا هما وكنديرو المغرب. دونك من بعد ما كنحددوا بان البلد ديالنا هو المغرب، كنجيو كنديرو هنايا الاسم. دونك هاد لو كونت هذا انا ماشي غادي نخدم به، غير كندير به لا فيديو باش نشرح لكم الطريقه كيفاش تفيريفيو لو كونت. داكشي علاش غادي ندير دي زانفو. دونك غادي ندير دي زانفو اللي ماشي كوريكت. نتوما كيخاص ديروا لي زانفو بيرسونيل ديالكم، يعني الاسم والنسب ديالكم باش يتفيريفيا لو كونت، حيت ديجا غادي نفيريفيه حتى بلا كارت ناسيونال. دونك خاصنا داك لي زانفورماسيون يكونوا كلهم كوريكت. بالنسبه لي دوني، الناس بزاف كيخافوا من ان لي دوني ديالهم يتعرفوا، حيت ديجا هاد المجال هذا ديال الكريبتو هنا في المغرب ممنوع. بينونس كتامن ليك لي دوني ديالك، يعني الا حطيتي لي دوني ديالك في بينونس راه ما يمكنش شي حد يعرفهم اولا ما يمكنش شي حد يوصل لهادوك لي زانفورماسيون ديالك، كو سوسوا هذيك لا كارت ناسيونال اللي حطيتي ريكتو فيرسو اولا لو نون ديالك الجيميل ديالك، حتى شي حاجه ما غادي يوصل ليها شي حد. يعني بينونس كتامن ليك هذاك لو كونت ديالك. دونك هنا غادي نديرو لا دات دو نيسانس. دونك غادي ندير كونتينيو، اي حاجه اي ايتاب ساليت منها كندير كونتينيو. دونك هنا كيخاصني ندير لادريس فين كنسكن، الكود بوستال ديال المدينه ديالي والسميه ديال المدينه. دونك هنا غادي ندير لادريس، الكود بوستال. اللي ما عارفش الكود بوستال بلوتو ديال المدينه ديالو اولا ديال الكارتي ديالو، يكفي انه يدخل لجوجل يكتب بحال انا كتبت كود بوستال مونفلوري 1 فاس وهو يطلع ليا شحال الكود بوستال ديالنا. هنا غادي ندير المدينه وغادي ندير كونتينيو. دونك فوالا هذه ليطاب الاولى ها هي تفيريفيات. يعني هذه غير ايطاب من 3 ديال لي زيطاب، يعني مازال ليا 2 اخرين. هذه ليطاب الاولى ها انا دوزتها، فيها غير لي زانفورماسيون، يعني غير الاسم لادريس الدوله ايتترا. دونك هنا غادي ندوز ليطاب الثانيه باش نفيريفيها. غادي نكليكي باش ندوز ليطاب الثانيه. هنا كاين عندي 3 ديال الطرق باش نفاليدي اولا باش نفيريفي هذاك لو كونت ديالي. ليطاب الثانيه ديال الكونت ديالي كاين عندي يا اما غادي نفيريفي لو كونت بلا كارت ناسيونال، يا اما بالباسبور، يا اما بالبطاقه ديال السائق يعني البيرمي. دونك انا غادي نختار انني نفيريفي بلا كارت ناسيونال. غادي ندير كونتينيو. اللي بغى يفيريفي بالباسبور يمكن ليه، ولا اللي بغى يفيريفي بالبيرمي حتى هو يمكن ليه. دونك هنا غادي خصني انني نصور لا كارت ناسيونال ديالي ريكتو، وهنا لتحت فيرسو، يعني من الجهه الاولى من الجهه الثانيه، وغادي نصيفطهم هذوك التصاور بجوج بهم. غادي نصيفطهم عاد ندير كونتينيو. يعني ضروري هاد ليطاب ما يمكنش ليهم يفيريفيو لو كونت ديالي الا ما عطيتش لا كارت ناسيونال ديالي ريكتو فيرسو. دونك هنا انا غادي ندير
اون فوتو ديال لاكارت ناسيونال. ما غاديش يكون هي نورمالمون خاص لاكارت ناسيونال يكونوا لي دوني ديالها باينين كلهم، ولكن انا غادي ندير اون كارت ناسيونال اللي لي دوني ديالها ما باينينش، حيت اصلا كيف ما قلت هاد لو كونط هذا انا ما محتاجاش انه يتفيريفيا، انا غير كنوريكم الطريقه كيفاش تفيريفيو لو كونط. دونك حنا درنا ريكتو، غادي نجيو نديرو فوالا الفيرسو، ودابا يمكن ليا نكونتينيو. دونك هنا خاصني شنو ندير في هاد لا فوتو هادي اولا في هاد ليطاب بلوتو، في هاد ليطاب هادي خاصني نتيليشارجي واحد لا فوتو ديالي، لا فوتو اللي يكون فيها باين وجهي، ما تكونش بالفلتر اولا بشي حاجه، يعني تكون مصوره بالكاميرا عاديه باش تقبل ليا، تكون مصوره بالكاميرا عادي، ما كاين لا سناب لا تخربيق، المهم التصويره مصوره بكاميرا عاديه ويكون الوجه باين بحال الشكل ديال التصويره د لاكارت ناسيونال. فوالا انا غادي ندخل اون فوتو، دونك هنا ها هما عطاوني باش نكونتينيو، صافي انا دخلت الفوتو فيها الوجه ديالي باين، غادي نكونتينيو باش ندوز لون اوتر ايتاب على حساب لي فيريف. دونك في هاد ليطاب هادي كيطلبوا مننا اننا نبينوا الوجه ديالنا ديريكتومون، يعني هنا غادي تفتح الكاميرا اوتوماتيكمون وغادي يخص الوجه ديالي يبان فيها. انا غادي نفتح دابا هاد الفيريفيكاسيون باش تبان لكم. دونك في هاد الوجه هذا، في هاد الوجه هذا كيخاص يبان الوجه ديالي، وخاص يكون كومباتيبل مع هذاك التصويره ديال الكارت ناسيونال والتصويره بطبيعه الحال اللي حطات باش يبان بان انا هي مولات ديك الكونط. دونك هنا غادي نرجع انا ليطاب الاولى غير باش نكمل لكم الشرح، حيت ديك ليطاب ديال فيريفيكاسيون ديريكتومون ما يمكنش ليا نديرها، حيت انا ديجا فيريفيت الكونط ديالي بيرسونيل لو فيزاج ديالي يعني وبلا كارت ناسيونال ديالي، ما يمكنش ليا نعاود نفيريفي ان اوتر كونط. يعني انا وصلت معكم الشرح حتى لتما باش تفهموا، حيت اصلا هذيك تقريبا هي اخر ايطاب اللي صعيبه، حيتاش تما كتفيريفي لو كونط بالوجه ديالك ديريكتومون، ابري كدوز ليطاب التاليه كاع، يعني تما كيبقى لك غير دي زانفو كتدخلهم. اهم حاجه فاش غادي نرجعوا لو كونط غادي نلقاوه فيريفي، يعني فاش غادي نسالي هذيك الفيريفيكاسيون راه ماشي ديريكتومون غادي دوز ليا بحال هنايا هاد البازيك دغيا دازت الفيريفيكاسيون ورجعت بالخضر. يعني الفيريفيكاسيون اون جينيرال ديال لو كونط تقدر تاخذ واحد شويه ديال الوقت باش عاد يرجع لك هنا، باش عاد يرجع يعني في هاد البلاصه هنايا اللي كاينه مازال بالصفر ترجع بالخضر، يتفيريفيا لو كونط ويتقبلوا داك لي زانفورماسيون. يعني حتى لهنا هذه هي الطريقه كيفاش تفيريفي لو كونط ديالك. اولا كتبدل الدوله، لو نون ديالك، لو برينو، لا دات دو نيسونس، ابري كدير الفيريفيكاسيون يا اما بلا كارت ناسيونال يا اما بالباسبور او لا بالبيرمي، يعني كل واحد كيختار الفيريفيكاسيون اللي بغا. وكنأكد بان لي دوني ديال هاد المتداولين راه حتى شي واحد ما يقدر يوصل لهم، علاش؟ حيتاش بينونس راه بيان سيكوريزي، يعني ما كاين مناش تخاف من انك حطيتي لا كارت ناسيونال ديالك اولا شي حاجه بحال هكا. دونك هذه هي الطريقه كيفاش تفيريفي لو كونط. اخر حاجه اللي بغيت نهضر عليها قبل ما نسالي لا فيديو، حيت في الاول قلت بلي غنوريكم الطريقه كيفاش تبدلوا لا لونغ، يعني الا بغيت نبدل لا لونغ هذه هي الواجهه ديال بينونس، كندخل لو كونط، كنجي لتحت كنلقى هنايا سيتين، هنا غادي نبدل لا لونغ من لونغلي، مثلا انا دايره باللونغلي، تقدروا ديروا فرونسي اولا تقدروا تهبطوا لتحت كتلقاو العربيه. دونك هنا كترجع بينونس بالعربيه، واي حاجه يعني لا هاد الصفحه الرئيسيه او الواجهه او لو كونط او الاسواق تداولات، مهم كلشي كيرجع عندك بالعربيه، وحتى الفيريفيكاسيون راه كترجع بالعربيه، يعني كترجع مكتوبه لك هنا تحقق. مهم هذا هو الشرح ديال لا فيديو ديال اليوم، نتمنى انه كلشي يكون مفهوم والطريقه ديال الشرح تكون مفهومه وواضحه، والسلام عليكم.